نروح ندير احتجاج رسمي عنده، عند بيتكوفيتش، والله العظيم. صح ولا غير صح؟ بعد ما قدمه بالامس، ما عندكش لاعب وسط ميدان حاليا في المنتخب الوطني الجزائري يقدر يدير واش هو يدير، واش دار مازال. ما عندوش، سامحني محمد، ما عندنا حتى لاعب profil تاع مازا. وبالامس محمد، لو كان لعب مع لاعبي وسط اخرين اللي يعرفوا يلعبوا كره قدم، راح تشوف اكثر من مازا. بالامس لسوء الحظ، بوداوي اللي كان من احسن لاعبي الوسط في الفترة الاخيرة مر جانبا، ما بداش مليح، ارتكب خطا، سجلوا لنا هدف، خرج شوية من المباراه. وزرقان راح نتكلموا عليه في بعد قليل. زرقان للمرة الالف محمد، للاسف، انا والله العظيم غير نتمنى الخير لكل اللاعبين، اعطي فرصة للمرة الالف فيما حرم الكثير من لاعبي الوسط الاحسن منه من فرصة واحدة فقط، لكنه لم يغتنم هذه الفرصه. لذلك محمد، يجب على بيتكوفيتش، قلت لك، أن يكون شجاعا في قراراته. إذا حب نخدموا منتخب وطني قوي لازم يكون شجاع. ولاعب مثلا مثل مازا، جاب لي ربي خلاص عطاك ورقة الاعتماد باش يولي ماشي اساسي، يولي عمود من اعمدة الفريق. البارح في وسط ثلاثة اربع لاعبين يغطي الكره تاعو ويعرف يخرج من الضغط. ما عندناش لاعب بهذه الصوره. حتى عوار لما كان مليح في بداياته مع المنتخب الوطني الجزائري ما يقدرش يدير واش دار مازا.